سلام البنات، سلام حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا لاباس، تلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال. حبيباتي اليوم لا فيديو تاعنا والروتين تاعنا مخلط. شوفوا في الشباب الروتين تاع اليوم. اذا كنتي عجزانه ولا كنتي فنيانه ولا غير نوضي، ونبداو. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. حبيباتي قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا ما تنساونيش من الاشتراك واللايك، وهذاك الجيم هذاك ديروه لي حبيباتي. على بالكم الجيم راه يطلع لا فيديو ويطلع يعني توصل للناس اللي ما وصلتهمش. وكما قلت لكم نرحب بكم حبيباتي بالجدد وبالقدم. راكم كامل خواتاتي ونبغيكم ونموت عليكم، وراني متونسه بكم يا البنات. نبداو لا فيديو تاعنا كيما شفتوا راني درت الطعام، افطرنا والحمد لله يا ربي. ومن بعد رحت درت الروتين تاعي باسكو النهار تاع يوم الجمعه كان عندي مشارجي. درت الحاجه الاولى اللي بديت بها، راني درت هذه الوصفه اللي مفيده لفقر الدم وتقوي المناعه ومليحه للروماتيزم. وهذه الوصفه راهي مليحه بالبزاف. والتين هذا راه مذكور في القران، التين وزيت الزيتون. هنايا جبت التين تاعي كما راكم تشوفوا. هنايا عندي بلاره مغسوله معقمه، وعاودت عقمتها يا البنات، عاودت عقمتها باسكو هذه مده ما استعملتهاش. هنا عندي هذا الشريحه تاعي ولا التين، راني حليته يعني كما تشوفوا حليته باش زيت الزيتون يدخل فيه كميه مليحه. وعندي السانوج، يعني ديك الحبه السوداء السانوج، حبه البركه والجلجلان. والجلجلان يا البنات يعني مغرف صغيره، مغرف صغيره. وكاين اللي تبغي دير فيه الثوم دير، انا ما درتش فيه الثوم. نديرو هنايا هاد الكميه تاع الشريحه هادي نديروها هنايا تاع التين، ونزيدو هذاك السانوج وهذا هذاك حب الرشاد هذاك نديروه هنايا. ونديرو زيت الزيتون ونبلعو البلاره تاعنا ونخلوها يعني ليله كامله حتى يتشرب هذاك زيت الزيتون كامل. الشريحات تشربوا كامل. وكما قلت لكم يا البنات هاد الشريحه بزيت الزيتون راهي مليحه بزاف، فيها الدواء بزاف مليح. شوفوا مليحه للصدر، راهي تنقي الصدر من هذوك البلغم وهذاك كيما نقولوا حنايا الكحه وكاع، وتقوي الجدار تاع الصدر. مليحه للا كونستيباسيون، مليحه تاني للروماتيزم، فقر الدم، وتقوي المناعه. راهي مليحه بزاف ومليحه للحساسيه. اصحاب الربو والحساسيه يداوموا هاد الوصفه هادي، راهي مليحه بزاف. واللي تبغي الثوم دير الثوم، صح الثوم ماشي كيما شغل تشويه وتقيسه في وسط زيت الزيتون وتخليه يطلق هذيك البنه تاعو ويطلق هذاك الدواء تاعو. باسكو على كيما على بالكم الثوم يقتل السموم، يخرج كاع السموم من البطن. هنايا يعني درتها وجدتها. انا الزوج تاعي يبغيها يموت عليها. شوفي كي يكون وقت تاعها راه يجيب نخدم له يعني بلي كونتيتي ياكلها. مام انايا ناكلها البنات، بصح انايا ما نكونسوميش منها بزاف كيما الزوج تاعي ياكل منها بزاف. ومام انا كاع العائله تاعي تاكل منها، بناتي الزوج تاعي انايا انا كيما قلت لكم ما ناكلش منها بزاف وصاي مي هو ياكل منها. انا خدمت بلاره هذه ودرت بلاره كبيره، راني مخليتها على جهه. ولا غير ديروها يا البنات، ديروها لوليداتكم هكا الصباح من يبغوا يروحوا يقراو ياكلوا بالفرشيطه، يرفدوا غير مرسو واحد ياكلوه هكذاك على الريق. هي مليحه على الريق كي تاكليها، ماشي كي تاكلي وتشبعي تاكليها، لازم تكون هي الاولى. مليحه بالبزاف وفيها منافع كثيره ومليحه لصحاب الروماتيزم. مليحه لصحاب الروماتيزم يا البنات، راهي ما تخليش داك السطر في العظام. فيها لي فيتامين دي، اغلبيه كتريه تاعها فيها فيتامين دي. وفيتامين دي نسحقوه بزاف، سورتو حنايا النساء نسحقوا فيتامين دي. على بالكم المراه كي تبدا تولد صاي الفيتامين دي يبدا يطيح منها. علاش حنايا النساء نحسوا بزاف بالم في الظهر في الركابي، نحسوا تاني كيما نقولوا حنايا في الاسنان. هذه هي المرأة. وهنايا رحت للصالون تاعي كما راكم تشوفوا، جبت كلش قلبته كيما نقول لك الصالون راه يضرب يقلب. يضرب يقلب يا البنات. شوفوا جبت كل شيء، رفدت الطابي وخرت كلش باش نمسح درت له يعني تنظيف عميق هكا. كي ندير له التنظيف العميق نولي خطره في السمانه نفوت عليه وصايب. كما قلت لكم يا البنات لازم
لازم الوحده دير ميناج، دير تنظيف عميق خطره على خطره، دير داك التنظيف باش من بعد يعني ما يقواش عليها الميناج وما يقواش عليها، يعني صوالح تبقى تخدم منا ومنا. هذه هي الام، وعلى بالكم شوفي تكوني فنيانه، تكوني عجزانه، تكوني ما نقولكش تصيبي ديري غير مخده وترقدي، كي تروحي تبداي ديري حاجه هكا غير تبداي ديري الميناج صايح ما فيك الدم. اختكم انايا كي نبدا في الميناج حاجه برك نديرها تقولي بطونه وشعلتيها فيا صاي، كلش نبغي نجبد، كلش نقضي كلش في ديك الدقيقه، لو كان نصيب ما نرقدش يحمى فيا الدم صاي ما نخلي حتى حاجه. كما قلت لكم الصالون قلبته، جبت كل شيء، خرجت هذوك المطارح، يعني فحفحتو واش نقول لكم، بدلت له تاني التفريشه، درت يعني لي فوتي طلعتهم الفوق، والكنابيات هوتهم لتحت، والطابله درتها مور الباب، جات تاني جات شابه، جات ما شاء الله. وكما راكم تشوفوا هنايا بعد ما نقيتو ومسحتو، مسحت هذوك الكنابيات، ومن بعد نوري لكم هذوك الكنابيات شي يرفدوا، يعني ديري فيهم كامل صوالح اللي ماكش حتى تجبديهم وكاع ديريهم تما في الكنابيات لداخل، كيما نقولوا حنايا الماعن تاع اللي تسخري بهم، ما تسخريش بهم كل يوم، يعني تاع نقول حنا تاع ملايم ولا تاع رمضان، ولا ندخلهم تما كيما لي روبو اللي ما نخدمش بهم دائما، صوالح اللي ما نديرش بهم دائما ويكونوا تاع ضياف، ولا دايرتهم غير تما في الكنابيات لداخل ونبلعتهم. هادوك الكنابيات راهم ملاح ويرفدوا يعني ما شاء الله، يعاونوا سورتو للناس صحاب الضيق وصحاب لي باتيمون وكاع، يعاونوهم بالبزاف. والله ننصحكم بيهم يا البنات. وإلا راكم باغيين تشوفوا طريقة التخمال تاعهم من الداخل خلوا لي في التعليقات وطلعوا لي هاد لا فيديو يا البنات، ورايحين تشوفوا معايا غير جديد والشباب. هنا كيما راكم تشوفوني نمسح في الغبره، باسكو علاه لازم كي نمسحوا الغبره تتسيقي وتكملي مسحي الغبره، ماشي تمسحي الغبره ومن بعد تسيقي هذاك الماء وهذاك كيما نقولوا حنايا دوك النقاط تاع الماء كامل يزعطوا على المبل تاعك ولا تيليفزيون، ولا كانك ما درتي والو، وتعاودي تمسحي من جديد. وهنا شوفوا الصالون بعد ما نقيته، وهنايا فوق الطابله حطيت القابسه هذه تاع الجوزيه اللي تدخل ترفد حبه تاكلها. هذه هي يا البنات. وهنا كملت مع الصالون تاعي، شوفوا فاش جا ما شاء الله. قال لك محلى النقا لو كان يبقى يا البنات ما كاش كيما النقا حبيباتي. وهذا هو يعني الميناج تاع الصالون تاعي تاع اليوم. مازال ندير معكم دي نيتواياج، مازال حبيباتي نقو ونديرو نيتواياج ونديرو مع بعض، وراكم معايا نتشاولا نتوما غير دعموني في القناه حبيباتي، على بالي بلي شاطرات وتقدروا ديروها، وساعدوا اختكم يسرى، بارطاجوا لي لا فيديو، بارطاجوا لي القناه، وما تنسونيش من الجام حبيباتي. وهنا يا حبيباتي واخواتاتي رايحين نديرو حلوة سوبر رشراش المعروفة والغنية عن التعريف، كانوا امهاتنا يديروها بالبزاف، راني رجعت بيها وحبيت نديرها لكم. درت غير بلاطو كيما قلت لك حبيبتي، انا هنايا درت غير بلاطو صغير، يعني تجي بزاف شابه وبزاف بنينه. هذه سوبر رشراش راهي من الحلويات القديمه تاع اللي كانوا يديروها امهاتنا، وهذه هي ما نساوش قال لك جديد حبه والقديم لا تفرط فيه. الحلويات القديمه هي اللي تنتكل، كيما حلوه الطابع، كيما سوبر رشراش، المشوك، الغريبيه، مسكوتشو، هادوك حلويات يعني ما فيهمش مقادير بزاف، وما يجوش فيهمش كيما نقولوا حنا لي سكري بزاف. هنا درت 3 حبات بيض صافي، الكاس اللي تعبري به البيض عبري به السكر وعبري به الزيت، هو اللي تعبري به كل شيء، يعني السوائل تعبري به السوائل. هنا درت 3 حبات بيض، نفس الكاس درت فيه 3 حبات بيض، هذاك العبر درتو سكر وهذاك العبر درتو زيت، ونزيد وحده تاع لافاني وزوج، وكاين زوج تاع الخماره نديروهم مع الفارينه. هنا نخلط هاد السوائل كيما راك تشوفي، السكر والبيض والزيت ولافاني وقشور تاع الليمون. درت هنايا كنت حابه عفوا قشور تاع البرتقال، هي من الافضل ديري تاع الليمون، بصح انا ما عنديش تاع الليمون، درت تاع البرتقال. القشور تاعو نخلطهم مليح حتى يولي الخليط ابيض، ومن بعد ندير الفارينه وزوج ساشيات تاع الخميره. نخلي العجينه شويه تكون طريه ونقلع شويه باش نزيد لها الفارينه ونربيها من الفوق. هذه هي حلوة سوبر رشراش تاعنا حبيباتي. وهنا راح نهضروا على كيما نهضروا حبيباتي كل خطره على بالكم نجيبوا موضوع نهضروا فيه. نهضروا درك على المراه اللي تبغي دير مشروع
وتخاف كي تبدا. حبيبتي نقول لك اي مشروع باغيه ديريه انغاجي فيه وما تخافيش، ما تسمعيش الهضره تاع الناس، ما تسمعيش شي يقولوا وش ما يقولوش، باسكو علاه هذيك اللي تسمعي لها شي قالت فيك ولا هذيك اللي راهي تقول فيك اصلا انت راكي ضربتها كما يقول لك في صميم القلب. لو كان ما كيش وصلتها في قلبها جامي تحوس عليك شراكي ديري ولا ما راكيش ديري. حبيبتي هنايا ديري المشروع تاعك، شوفي الناس اللي عندهم كما نقولوا حنايا خبره، سواء في الخياطه، سواء في صنع الحلويات، سواء في الاكلات التقليديه، وبداي المشروع تاعك. هذه هي المراه الفحله اللي ما تقعدش مربعه يديها وقاعده في بلاصه ما عندكش كاع شي ديري. ديري المشروع تاعك هو تربيه ولادك، المشروع تاعك تربي ولادك، المشروع تاعك تنقي دارك، المشروع تاعك تهلاي في راجلك وتسمعي له كلامه وتكوني سيدة الناس، ويكون الزوج تاعك راضي عليك في الدنيا وفي الآخرة وما يعني تخلي بلاصتك نقية، تخلي بلاصتك نقيه، ما يقولوا فلانه قالت ولا فلانه دارت. المشروع تاعك ماشي غير مشروع حنا نقولوا خياطه ولا طياب ولا اي حاجه، مشروع في كل حاجه، حتى في تربيه ولادك وتخرجيهم احسن ناس، احسن اطفال، احسن اولاد. البنت ترجعيها مراه تقرا، تدي المرتبه العليا، غدا تروح للديار ما يقولوش يعني هذه سبحان الله هذه كانت عندها ولا كان عندها، بالعكس يقولوا باللي الله يرحم الكرش اللي جابتك، هذاك الولد تربيه ويخرج احسن راجل يعني، واحسن تربيه، احسن ولد، سواء في الدراسه، سواء في القرايه، في الخدمه تاعو، سواء مع الناس، مع العائله. تعلميهم الاحترام، تعلميهم تكوني انتيا قدوه لهم. هذا تاني مشروع في تربيه الاطفال، تربيهم احسن تربيه. مشروع هذا المشروع اللي تجازين عليه في الدنيا، تجازين عليه في الآخرة، يكون عندك في الآخرة مرتبة العليا في تربية ولادك، أحسن تربية كي يخرجوا متربيين والناس قاعد تبغيهم، والناس قاعد ترحم مع الكرش اللي جابتهم، ويقول لهم الله يرحم والديكم، الله يرحم الكرش اللي جابتك، سواء من التربية، سواء من الأخلاق، سواء من كل شيء، من الدين، من كل شيء. قولوا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. هذه هي الأم اللي تبغي نقولوا حنايا تخلي ولادها قدام الناس، ماشي غير قرايه برك، تربيه، اخلاق، كل شيء كل شيء. وهذا هو المشروع الحقيقي. هنايا البنات بقات لي شويه تاع عجين كما راكم تشوفوا، درته زدت فيه الفارينه ويبست العجينه شويه باش نربيها من الفوق. ولازم العجينه هذه تاع سوبر رشراش كي تابليكيها في البلا ديري لها الكونفيتور، يعني ديري لها نسبه مليحه، باسكو على هذاك الكونفيتور هو اللي يشرب لك العجينه ويخليها طريه ويخليها معلكه من الداخل وتجي شابه، تجي ما شاء الله. كما قلت لك حبيبتي واختي، ديري مشروعك مهما كان مشروعك ديريه، ما تسمعيش لهضره الناس، ليسونسيال يكون مشروع تاعك مشروع نقي. سواء كان في القرايه انك تقري، سواء كنتي في صنع الحلويات، في الخياطه، يعني في المساجد تعلمي الناس نحو الأمية، تعلميهم كيفاش يكتبوا الحروف، تعلميهم كيفاش يقراوا القرآن. هنايا راه عندك أجر كبير. واذا ما عندكش كاع مشروع ديري مشروعك في بيتك، مشروعك في دارك، اللي هو وليداتك، اللي هو الزوج تاعك، اللي هو يعني العائلة تاعك الصغيرة أو العائلة الكبيرة، اللي كنتي عايشة مع جوزتك ويعني ولحمتك وناس دارك، تكتسبي فيهم تاني، ديري فيهم مشروع مع ربي سبحانه وتعالى، تحترميهم، تقدريهم، تكوني واقفة معهم في كل شيء. وهنايا راكي ربحتي جميع الجوانب، من جميع الجوانب راكي ربحتي. جوالة ما تخالطيش، يعني يا البنات خطوكم من الجماعة، خطوكم من النساء، خطوكم من صدقات السوء، من صديقات السوء، خطوكم منهم حبيباتي. باسكو علاه هذيك الصحبه وهذيك ما حتدي غير الهلاك برك، غير الهلاك. صاحبي وليداتك، صاحبي الزوج تاعك، صاحبي عجوزتك الى عندك، صاحبي لوستك الى كانت مليحه وعندك، هذا ما تصاحبي. سعفيني يا اختي، اختك من الناس ومن الجميع، باسكو هاد الناس ما يجيبوا لك غير الاذيه ويجيبوا لك الهضره ويجيبوا لك المشاكل، وتولي في ازمه نفسيه كبيره. ويا ربي ولا تريحي منها، يا ربي ولا تريحي منها حبيبتي. ونقول لكم هذا هو لا فيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو تاعي تاع سوبر رشراش وهذاك التين المجفف اللي درناه بزيت الزيتون، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ونقول لكم حبيباتي
ابقوا على خير ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله، ونقول لكم نبغيكم بزاف بزاف، ما تنسونيش من الجيم والبارطاج والاشتراك. مع السلامة.